ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وبارك وسلم تسليما كثيرا الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد. عن ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم يوم الفطر ركعتين لم يصلي قبلها ولا بعدها. الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. وعن أنس رضي الله تعالى قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يقول يوم الفطر حتى يأكل تمرات ويأكلهن يسرا. الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد.